نحن هون من داخل سجن رومية مبنى المحكومين. هاي الشباب هون كلها مستعصية، مقطبين تمهم. في عنا مطالب للدولة ما عم تعطينا حقوقنا هون بقلب الحبس، فاضطرينا نعمل هيك ونضرب عن الطعام. هيدول بس عم بنفرجيكم جزء من الشباب اللي مقطمة تماما، وبعد في عالم اكثر من هيك مضربة عن الطعام بس ما قطبت. في عنا مطالب، لا عم يجيبوا لنا اكل، الاكل عم يجيبوا لنا اياه مفغص، عم يبلخصوا لنا بالاكل. في عنا الثياب بمسحوا لنا اياهم بالارض، بكبوهم، واغراض الحانوت بيجيبوا لنا اغراض الحانوت كلها فاسده، بيطلعوا لنا بطاطا فاسده.